On passe à la deuxième politique qui est la politique de rigueur. Et la politique de rigueur s'appelle également la politique de stabilité. علاش لأننا كنهضروا على la stabilité des prix. بغينا نحاربوا l'inflation. وإن بأن l'objectif ديال هاد la politique de rigueur راه هي la lutte contre l'inflation et réduire le déficit budgétaire. Vous avez ici objectif stabilité des prix, lutte contre l'inflation et réduire le déficit budgétaire. كيفاش الدولة غادي تحقق هاد les objectifs؟ عندنا ici deux types de les actions بحال la politique de relance. عندنا les actions par les recettes et les actions par les dépenses. ملي كنعرفوا les actions par les recettes et les actions par les dépenses في la politique de relance راه كنديروا العكس ديالها في la politique de rigueur. إلا جينا هنا les actions par les recettes كنلاحظوا بان عندنا هنا augmentation de la pression fiscale يعني augmentation ديال les impôts alors que إلا رجعنا la politique de relance راه حنا قلنا بان الدولة خاصها تهبط لينا من لي زامبو. هنا راه العكس عندنا augmentation de la pression fiscale augmentation des impôts. علاش الدولة غادي تطلع لينا من لي زامبو؟ إلا كانت عندنا augmentation des impôts ou bien l'augmentation ديال le taux d'imposition ou bien le taux d'impôt comme vous voulez يعني راه عندنا واحد la réduction ديال les revenus ديال مثلا les salariés غادي يهبط ولا بالنسبه لي زونتربريز الا خدينا مثلا لي زونتربريز الا طلعنا لهم لو مونطون ديال لياس اللي غيخلصوا لامبو سور لي سوسيتي شنو غيوقع؟ ما غاديش يديروا لانفستيسمون بزاف لانفستيسمون غادي يهبط ولا عندنا الى لانفستيسمون هبط يعني راه عندنا ما عندناش لا كرياسيون دومبلوا بالعكس غادي يكون عندنا لو شوماج ولا كان عندنا لو شوماج يعني الناس راه ما عندهمش لو ريفوني ولا ما عندهمش لو ريفوني دونك راه لا دوموند غادي تهبط بيسكو عندنا لا ديمينيسيون ديال لا دوموند c'est-à-dire بان لو بري غادي يهبط الا كانت لا دوموند هابطه لو بري غادي يهبط وإلا هبط لينا لو بري دونك راه عندنا لا لوت كونتر لانفلاسيون. جو ريبيت ليطا في هذه الحاله الا بغات تحارب l'inflation c'est-à-dire lutter contre l'inflation et réduire le déficit budgétaire خاصها اول حاجه تطلع لينا من لي زامبو. عطيتكم مثال ديال لي زونتربريز الا كانوا كيخلصوا بزاف ديال لي زامبو ما غاديش يديروا دي انفستيسمون ما داروش دي انفستيسمون غادي يكون عندنا لو شوماج بيسكو عندنا لو شوماج يعني ما عندناش باش غادي نشريو ما عندناش فلوس donc diminution de la demande puisqu'il y a diminution de la demande diminution des prix et ainsi de suite. الا خدينا لا ميم شوز بالنسبه لي بيرسون عاديين مثلا واحد لا بيرسون كيتوشي 3000 درهم كيخلص ديال مثلا كان قبل كيخلص 500 درهم ديال لي زامبو ولا دابا كيخلص 1000 درهم ديال لي زامبو يعني لو ريفوني ديالو غادي يهبط ما بقاش كيبقى ليه ديك 2500 درهم الا كان كيخلص 500 درهم ديال لي زامبو ولكن حيت ولا كيخلص 1000 درهم ديال لي زامبو ولات كتبقى ليه 2000 درهم يعني راه لو ريفوني ديالو راه هبط بيسكو لو ريفوني ديالو هبط يعني راه حتى هو غادي ينقص من لا دوموند بيسكو نقص من لا دوموند يعني diminution de la demande ça va engendrer une diminution des prix et puisque عندنا une diminution des prix donc il y a une lutte contre l'inflation. بالنسبه لهاد لا بوليتيك دو ريغور كنعاود ناكد بان راه هي لانفيرس ديال لا بوليتيك دو رولونس. قلنا لا بوليتيك دو رولونس هي لا بوليتيك اللي كتبغي فيها الدوله تغولونسي ليكونومي يعني تطلع من لا كروسونس ايكونوميك وتطلع من لا دوموند وتحارب لو شوماج وباش انها تطلع من لا دوموند وتحارب لو شوماج اي انسي دو سويت خاصها تهبط من لي زامبو الوغ كو في هاد لا بوليتيك دو ريغور بيان دو ستابيليتي هي راه كتحاول انها تميتريزي لانفلاسيون ولا تحارب لانفلاسيون وتهبط لينا من العجز في الميزانيه. في هذه الحاله خاصها augmenter la pression fiscale c'est-à-dire augmentation des impôts. غادي نشوفوا دابا لي زاكسيون باغ لي ديبونس كيفاش غادي تلعب الدوله على هاد لي ديبونس باش انها تحقق هاد الاهداف اللي هي لا ستابيليتي دي بري اي لا ريدكسيون ديال لو ديفيسيت بودجيتير. عندنا هنا لا ديمينيسيون دي ديبونس بوبليك. ملي كتسمعوا لي ديبونس بوبليك c'est-à-dire l'investissement يعني الدوله غادي تهبط من لي انفستيسمون اي لا ديمينيسيون دي ديبونس دو فونكسيونمون. لي ديبونس دو فونكسيونمون راه هما لي تريتمون. الا هبطت لينا الدوله من لي زانفيستيسمون مابقاش كدير لي زانفيستيسمون بزاف شنو غادي يوقع؟ يعني راه ما غاديش تكون عندنا كرياسيون دومبلوا بالعكس غادي يكون عندنا لو شوماج ونفس الحاجه اللي قلنا في هاد لي زاكسيون بار لو روسيت عندنا لو شوماج دونك ما كاينش لو ريفوني ديمينيسيون دو لا دوموند بيسكو عندنا ديمينيسيون دو لا دوموند il y a diminution des prix il y a diminution des prix donc il y a une lutte contre l'inflation. La même chose بالنسبه لا diminution des dépenses de fonctionnement يعني لا diminution des traitements. الا مثلا الناس اللي كانوا خدامين مع الدوله كانوا كيشدوا مثلا واحد كان كيشد 5000 درهم ولات الدوله نقصت ليه مثلا ولات كتفيرسي ليه غير 4000 درهم يعني راه عندنا واحد لا ديمينيسيون ديال لو ريفوني هي نقصت ليه من لو ريفوني اوتوماتيكمون هو حتى غادي ينقص من لا دوموند ما غاديش يبقى يشري بنفس الوتيره باش كان مولف كيشري بيسكو لا دوموند هبطات يعني حتى الثمن غادي يهبط. وعندنا لا ديمينيسيون جينيرال ديال لي بري يعني راه كنهضروا على ما كنهضرش على الانفلاسيون مي العكس كنهضروا على لا لوت كونتر الانفلاسيون واللي كنسميوها لا ديفلاسيون.
ولا dernière action par les dépenses عندنا هنا la décompensation. الى عقلت شوف لا بوليتيك دو رولانس كنا كنهضروا على l'augmentation de compensation des prix هي دايره l'augmentation de compensation des prix. دونك كنقولوا augmentation de compensation des prix يعني بان الدوله كتدعم لينا سيغتان برودوي باش ان الناس اللي ما فحالهمش يقدروا انهم يشريو داك لو برودوي بداك الثمن اللي كيكون مناسب. مي الا كنا كنهضروا على لا ديكومبونساسيون هو العكس ديال لا كومبونساسيون، يعني بان الدوله كتحيد داك الدعم على لي برودوي. مثلا البوطه هي كانت كدير ليها الدعم وكنخلصها انا ب 40 درهم، الا الدوله دارت لا ديكومبونساسيون في هذه الحاله انا ما بقيتش غنشري البوطه ب 40 درهم، وليت غنشريها مثلا ب 60 درهم ولا 100 درهم اي انسي دو سويت. في هذه الحاله راه لو بري ولا نقدروا نقولوا بان لا دوموند على ديك البوطه غادي تهبط. علاش؟ لان قبل انا كنت موالفه كنشري بوطه ب 40 درهم، دابا ملي ولات كدير 100 درهم يعني نقدر نقص من لا كونسوماسيون ديال داك لو برودوي. دونك وصلنا هنا لا ديمينيسيون دو لا دوموند. بيسكو عندنا لا ديمينيسيون دو لا دوموند دونك راه غادي يهبط لنا حتى الثمن ديال داك لو برودوي. بيسكو il y a diminution des prix donc il y a une lutte contre l'inflation. غادي نشوفوا دابا شنو هما لي زيفي ديال هاد لي زاكسيون ديال لا بوليتيك دو ريغور pour l'état et pour l'économie. Alors pour l'état on parle d'un excédent budgétaire. علاش كنهضروا على excédent budgétaire؟ parce que les recettes elles sont supérieures des dépenses. علاش كنقولوا بان les recettes sont supérieures des dépenses؟ لان في الحاله ديال ان ليطا انها كتطلع لينا لي زامبو، يعني راه هي كتطلع من لي روسيت ديالها، يعني راه كتشد بزاف ديال لي روسيت. وهنا الا جينا في لي زاكسيون بار لي ديبونس راه عندنا لا ديمينيسيون ديال لي ديبونس بوبليك، يعني كتهبط لينا الدوله من لي زانفيستيسمون، مابقاش كدير لي زانفيستيسمون بزاف، ولا مثلا كدير لهم كتغوطاردي كتعطل دوك لي زانفيستيسمون، وكتنقص من لو تريتمون، يعني كتنقص من داك لو ريفوني ديال لي سالاريي و بيان لي فونكسيونير. في هذه الحاله كنلاحظوا بان الدوله راه طلعات من لي غوسيت حيت طلعات لو طو ديال لي زامبو، كنخلصوا بزاف ديال لي زامبو، وهبطات من لي ديبونس، ما بقيتش كنشد مثلا 4000 درهم وليت كنشد 3000 درهم. سي بور cela on dit que les recettes sont supérieures des dépenses. Puisque les recettes sont supérieures des dépenses, donc on parle d'un excédent budgétaire. Et pour l'économie en général, il y a une diminution des revenus. La diminution des revenus va engendrer la diminution de la demande, ou la diminution de la demande va engendrer la diminution de l'inflation. علاش la diminution de l'inflation؟ لأن ملي كتهبط لنا la demande كيهبط لنا le prix et bien sûr il y a une diminution ou bien la lutte contre l'inflation.